Bonjour. شو معذب حالك؟ ليه مأخر اليوم؟ عجبت صباح الخير. ليه مأخر؟ ماني مأخر بالعكس، كنت عم غير ثيابي، بدي اخذ السكتش. صباح الخير. صباح الخير انطوني. وين هي الدولة 10 اولاد عنده خيي، ليش عم تعملوا فينا هيك؟ ليش؟ ايش المطلوب انه نهاجر؟ وين رولا؟ ليه تأخرت؟ ما خصك، ما خصك. كيف تظهري من بيتك بلا make up؟ لأنه الحلو حلو لو قام من النوم، والبشع بشع لو قام من النوم. اوي فقت من نومي. شوفوا شوفوا التمثيل هلا، شوفوا. على الحمام لحقناه وبالاخير اسمه كيف رح اخلص منه هيدا الحياة؟ انا بفوت، مشكلة انا بنت في فوت معي. عادل لا يا ابني ولك. عادل هون مبين فاضي ورانا. هلا بنعبي يا استاذ على الاسكت. الناس علي. حطيت له اياها. حاسس حالي مصارعجي طالع على الحلبة. طلعت ابني على ال autocar، اخذت بنتي على ال garderie، رحت عملت شعر، رجعت رحت عملت make up، رجعت قطعت على المدرسة. بلشت حديثك ما عاد توقفي، ما بتاخذي نفس؟ ابدا. لساني لفلته، الشرش الجنوبي لخليه لعلع لعلع. خلص بطلت انزل بالي الزلمة. no. عباس تعرفها لرولا قبل ال make up او بعد ال make up؟ هيك كل هالحكي عم تضربي انطوني؟ يا ريت ما وظف. اكشن.